إذا قمت بزيارة شاطئ البحر أو اصطدت الأسماك أو حفرت في منطقة المد والجزر الرملية بحثا عن البطلينوس أو ركبت الأمواج الكبيرة أو استمتعت بتناول المأكولات البحرية، فلا بد أنك اختبرت الأحيائية البحرية. ما هي الأحيائية البحرية وأين تقع؟ ما هي بعض خصائص هذه الأحيائية البحرية؟ وما هي الكائنات التي تعيش فيها؟ ولماذا هي مهمة بالنسبة إلينا؟ خلال الدقائق المقبلة سنجيب على هذه الأسئلة وغيرها خلال استكشافنا المناطق الأحيائية البحرية. عندما تفكرون بذلك فإن الاسم الأنسب لكوكب الأرض هو اسم كوكب المحيط ربما. أنت تقرر. لماذا اسم كوكب المحيط هو الاسم الأفضل؟ قد يبدو من الأفضل تسمية كوكبنا بالمحيط، لأن المحيطات المالحة تغطي حوالي 71% من سطح الكوكب، بينما الأرض اليابسة تغطي جزءاً صغيراً مما تبقى. المنطقة الأحيائية البحرية التي يشار إليها أيضاً باسم المحيطات واسعة وعميقة ومهمة للغاية لعدد من الأسباب. مثلاً تلعب المحيطات دوراً حيوياً في الحفاظ على اعتدال المناخات على سطح الأرض. كمية المياه الشاسعة في المحيطات تلتقط الحرارة وتحتفظ بها. ذلك يساعد في الحفاظ على درجة حرارة مستقرة نسبياً على كوكب الأرض. الأحيائية البحرية مهمة أيضاً لتأمينها الموطن إلى تنوع مدهش واسع من الكائنات الحية. في الواقع المحيطات هي موطن أكثر من 250 ألف نوع معروف من أنواع النباتات والحيوانات. علاوة على ذلك الكثير من المواد الغذائية والأكسجين الذي نستخدمه مصدره المناطق الأحيائية البحرية. رغم أهمية الأحيائية البحرية لكننا لا نزال عاجزين عن فهمها. محيطاتنا لم تكتشف ولم ترسم خرائطها على نفس المستوى من التفاصيل كما هي الحال بالنسبة للقمر وكوكب المريخ. في نواح كثيرة تعتبر البحار حدودا عظمى، وهناك أشياء كثيرة يجب اكتشافها وتعلمها. إذا تسنت لك فرصة السباحة سواء في المحيطات أو في بحيرات المياه العذبة، فأنت تعرف من دون أي شك بأن طعمها يختلف عن بعضها البعض. أنت تقارن. ما هو طعم مياه البحر بالمقارنة مع المياه العذبة؟ مياه البحار مالحة والمياه العذبة لا طعم لها. الملوحة هي الفرق الرئيسي بين المياه في المحيطات والمياه في الأنهار والبحيرات والجداول. حوالي 95% من المياه على سطح الأرض تحتوي على معدلات عالية من الملح. الملوحة هي قياس درجة الملوحة في كمية الأملاح الذائبة في المياه. تختلف الملوحة بحسب المناطق المختلفة في المحيط. مثلا نسبة الملوحة في المحيطات المفتوحة قبالة ساحل ولاية مين أعلى بكثير مما هي عليه في هذا الخليج، حيث مياه هذا النهر العذبة تختلط بمياه المحيط. درجة حرارة المياه في المحيطات كالملوحة تختلف باختلاف المنطقة في المحيطات. تختلف درجات حرارة المياه أيضا نسبة لخطوط العرض، بحيث إن المياه الاستوائية دافئة أكثر من المياه في المرتفعات العليا. عمق المياه ميزة مهمة جدا من ميزات المحيطات. مع ازدياد العمق تقل كمية الضوء وتزداد برودة المياه. في الأعماق التي تبلغ أكثر من 200 متر يقل الضوء بشكل كبير مما يخلق عالما مظلما.
الضغط يزيد أيضا مع ازدياد العمق. في الواقع في عمق المحيطات يكون الضغط قويا جدا، ولديه القدرة بالتالي على سحق جسم الإنسان. كل هذه الخصائص تلعب دورا مهما في التأثير على نوع الكائنات الحية التي نجدها في أجزاء مختلفة في المناطق الأحيائية البحرية. إذا سبق لك وسبحت في بركة مد وجزر، أو سبحت في أمواج المحيطات، أو أبحرت في مركب بعيدا عن الشاطئ، فهذا يعني بأنك اختبرت أجزاء مختلفة من المحيط يشار إليها باسم مناطق المحيطات. سنناقش باختصار 4 مناطق رئيسية في المحيط: المنطقة المادية، المنطقة السطحية، المنطقة القاعية، والمنطقة البحرية. إذا سبق وأن زرت شاطئ البحر، فلا بد أنك لاحظت بأن مستوى المياه يتغير على مدار النهار، وهذا بسبب تغير المد والجزر. المنطقة المادية هي حيث تلتقي مياه المحيط باليابسة وتتأثر بحركة المد والجزر. ما هو المد والجزر؟ إنه عملية انحسار وتدفق منتظم لمستوى المياه في المحيط. أحيانا تكون المنطقة المادية غارقة تحت الماء، وأحيانا أخرى تكون مكشوفة بحيث تأتي الأمواج والمد والجزر وتذهب. نتيجة لهذه التحركات المستمرة، فإن الكائنات الحية في المناطق المادية يجب أن تستطيع مواجهة هذه الظروف المتغيرة. مثلا الكائنات الحية التي تعيش على السواحل الصخرية يجب أن تستطيع التأقلم مع الأمواج العنيفة. الكائنات كالنباتات الصخرية راكويد والبرنقيل تتمتع بمادة تشبه الغراء تثبتها على الصخور لكي لا تقتلعها الأمواج العنيفة. الكائنات الحية التي تعيش على السواحل الرملية يجب أن تتأقلم مع الرمال التي تتحرك باستمرار. حيوانات البحار مثلا تحفر في الرمال لتحافظ على مواقعها. في المناطق المادية المرتفعة، الكائنات الحية معرضة للهواء والشمس والرياح لفترة طويلة من الزمن بين المد والجزر. هنا يوجد القليل من أنواع الكائنات الحية، لكن في الأسفل في المناطق المادية حيث الكائنات مغمورة لفترة أطول، تنمو مجموعة واسعة من الكائنات الحية، منها شقائق البحر وسرطان البحر ونجمة البحر وأنواع عديدة من الطحالب البحرية. وراء المنطقة المادية تقع المنطقة الساحلية، وهي منطقة تقع في موقع الجرف القاري ولا يتجاوز عمقها 200 متر. توجد فيها أنواع عديدة من الكائنات الحية، تختلف فيها درجة حرارة المياه وكمية الضوء وأشكال الحياة. رغم أن هذه المنطقة تعتبر صغيرة جدا نسبة إلى حجم المحيط بكامله، لكنها تحتوي على العديد من الحيوانات والنباتات. هذه المنطقة توفر الغذاء للبشر كالأسماك وغيرها من الموارد البحرية. مجموعة مهمة جدا من الكائنات التي يشار إليها باسم العوالق تعيش في هذه المنطقة. العوالق كائنات حية دقيقة تطفو في الماء. هناك نوع معين من العوالق يسمى العوالق النباتية، وهي كائنات حية مجهرية تشبه النباتات وتلعب دورا رئيسيا في إنتاج الأكسجين وتوفير الغذاء إلى الكائنات الحية الأخرى. المياه في البحار البعيدة عن الأعماق يشار إليها باسم المنطقة البحرية، وتشمل معظم المياه في المحيطات. تتغير الظروف، فكلما زاد العمق ازداد الضغط وخف الضوء. أنت تلاحظ صف المحيط كما تراه من داخل الغواصة. هذا صحيح، إنه مظلم. على عمق أكثر من 200 متر تهيمن درجات الحرارة المنخفضة على المحيط، والضوء يصبح قليلا جدا والضغط يزداد كثيرا. رغم هذه الظروف القاسية، بعض الكائنات الحية تنمو وتزدهر هنا. منطقة أخرى إنها المنطقة القاعية، وهي قاع البحر. الكائنات القاعية مثل الكركن، أسكالوب، وبعض أنواع الأسماك تعيش في قعر المحيط.
في بعض النظم الإيكولوجية القاعية الرائعة التي تسمى فوهات المياه الحارة تم اكتشافها مؤخرا، وهي تقع على طول الشقوق في قاع البحر، حيث المياه الساخنة تخرج من داخل الأرض وتنمو وتزدهر مجموعات غير مألوفة من الكائنات الحية. هذه النظم لا تعتمد على الأشعة الشمسية للتزود بالطاقة. بدلاً من ذلك، هذه الكائنات تستمد الطاقة من المركبات الكيميائية. هذا نظام بيئي عالي الإنتاجية يشار إليه باسم المصب. المصب هو المكان الذي تمتزج فيه مياه المحيطات بالمياه العذبة. هنا في هذا المصب تمتزج المياه العذبة من هذا النهر مع مياه المحيط المالحة. المصبات هي مناطق إنتاجية بيولوجية عالية، وتنتج المواد الغذائية بوفرة لمجموعة واسعة من الحيوانات. الشعاب المرجانية هي أنظمة بيئية أخرى خاصة، إنها من الأنظمة البيئية الأكثر تنوعاً وتلوناً في العالم أجمع. تتشكل الشعاب المرجانية على مدى فترات طويلة من الزمن من خلال حيوانات تسمى المرجان، وتعيش فيها آلاف الأنواع من الكائنات الحية، منها الأسماك والثعابين وقنافذ البحر وأسماك القرش. خلال الدقائق الماضية اكتشفنا بعض الخصائص المذهلة للمناطق الأحيائية البحرية. بدأنا بمناقشة أهمية المحيط بالنسبة لكوكب الأرض وبالنسبة إلينا، بالإضافة لبعض الخصائص الأخرى للمحيط كالملوحة وحرارة المياه والعمق، وألقينا الضوء على الضغط أيضا. بعض الملامح عن مختلف المناطق في المحيط تمت مناقشتها أيضا. أخيرا تحدثنا عن المصبات والشعاب المرجانية بشكل مقتضب. لذا في المرة القادمة عندما تقوم بنزهة على شاطئ البحر أو تتناول بعض أنواع ثمار البحر، فكر ببعض الأشياء التي ناقشناها. قد تفكر بالمناطق الأحيائية البحرية بطريقة مختلفة قليلا. والآن املأ الفراغ بالكلمة المناسبة لإكمال الجملة. حظا سعيدا. لنبدأ. أولا، المناطق الأحيائية البحرية تتألف من المياه فراغ. ثانياً، فراغ هي مقياس الأملاح الذائبة في المياه. ثالثاً، كلما ازداد العمق فراغ كمية الضوء. رابعاً، الكائنات القاعية تعيش في فراغ المحيطات. خامساً وأخيراً، فراغ هي حيث تمتزج المياه العذبة بمياه المحيط المالحة.